ركني هون، ركني هون، حط عندك. هات ان شاء الله مش ناقصات ملح. لا ابدا. يلا شو وين الليمون البصل والقطايف؟ ليش ما جبتيه؟ يلا قومي جيبي قبل ما يضرب المدفع. يلا اقعد، قيموا هاي الزفت من هون، قيمها. يلا اقعدوا اقعدوا اقعد، توسع، اقعدوا. يلا هاتي، حط القطايف عندك يا ابو، لك حط القطايف عندك. كله حط خبز عندك. هاتي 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 هاتي، خذ خذ، يلا خذ، خلي عندكم. يلا ظلوش تحركوه. يلا خذ. شو بتبرد انت وياه؟ اسكت، خلينا نعرف نسمع صوت المدفع. اسكت.